وقفوا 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 يا اهل الحفل ام فيصل، مرحبا مليون والله يحييها، باشروها بازرق العود والدله، ان ترفع يا هلا ومرحبا فيها. اقبلت خزنه كما الورد مع فله، وقفوا في جنبها ومن حواليها، وقفوا الصلاة لهوى الفرح كله، خلوا حروف القصيدة تناديها. ذي شيبيه ترى الشعر في حله، باسم خزنها القصيدة يحليها، شالها المنشد قصيدة على الشلة، شيلة فيها تزين القوافيه. يا شلبيه ترى الشعر في حله، واصبح اسم القصيدة يحليها، في الختام القافيه يا ام فيصل ارحبي.